أنا عايش كيما الناس الكل، مانيش فاهمين شيء déjà في البلاد هذيا. معناها ماكش فاهم شيء؟ مانيش فاهم حتى شيء، معناها أنا عايشين كالناس اللي عرفتها نفس الروتين، إنسان يخدم يروح، مانيش لاقين حتى لا باش نشتريه ولا باش ناكلوا ولا حتى شيء راه. فهمتني؟ بالرسمي يا أختي على الآخر راه. قلبك معبي؟ اي قلبي معبي يا بنتي، مش normal. اللي في قلبك؟ انا واحد من الناس راني معناها نحكي لك بصفتي youtubers، معناها انسان معناها youtubers نقلد في الاصوات، نطلع مع ال youtubers في community نتاع Free Fire، حتى ذرع اليوتيوب عندي معناها، فهمتني؟ اسمي الزون، نقلد الاصوات معناها عادي نكون نحكي معاك بالصوت هذا، نولي نحكي معاك بصوت اخر كيما صوت طفله تويك. Apparemment normalement انت قاعدة تفهم فيا. نفهم فيك. نكمل معاك بالصوت هذا، بالله ريتيش ملوخية. فاهم هذا. هذه سنكوح. سنكوح. يا sinon هكا. شكون اخر تنجم تقلد؟ برشا نغني نقلد. اعطيني موهبتك ترى وريني. به. مثلا كيما قلت لك، كيما قلدت صوت طفله تويك وكيما عاودت سنكوح. به باش نكمل في الصوت هذاك ومن بعد باش نرجع نغني بصوت طفله. به. بلي سامحني اختي، تو انت sinon معناها تقدم وكل شيء وتوضح في برشا مواضيع وكل شيء، كيما حكيت معاك نجم نبدل صوتي مثلا السنكوح كيما قلت لك، وبرشا اصوات اخرين مثلا باش نغني بالصوت هذايا. في يوم وليلة قليلة عينا دقنا حلاوة الحب. فهمتني يا اختي؟ قلد الاصوات sinon ماكش لاقي حظك معناتها. ليه والله كل شيء عملته بروحي معناها، الحق كل شيء معناها عملته بروحي. نطلع مع برشا youtubers معروفين وكا ما عندكش عرفتها تونس ما عندنا منها حتى شيء، مانيش فاهمين منها شيء معناها. باللي باش تدخل فلوس ماكش تعمل شيء. تو انا مثلا نخدم نروح نرقد ناكل نشرب، هذيك هي معناها. ما عندكش باش تمشي تاخذ حاجة ما تنجمش، حاجة غالية عليك، ماكش تعيش كيما الناس معناها. juste معناها باش تلبس باش تاكل ماكش تنجم تعمل شيء. معناتها اللي تخدم بيه juste تعيش بيه وكا، ماكش واصل باش تعب على الاخر معناها. والله تعب بالرسمي تعب ما نحكي لكش يا l'entourage نتاعنا الكل خايب معناها، فهمت؟ كيفاش خايب؟ خايب l'entourage نتاعنا، مانيش لاقيين حتى شيء. مانيش ناس. تو انسان انا كان جيت بطال نقول لك، اما انا نخدم تو بلي سامحني، تو انا نخلص 600,000 ولا 700 ولا شنو باش تعمل لي هذيك؟ تفهم فيا؟ يندرا باش نمشيها ضو مع امي باش نعاون امي وبابا، يندرا انا باش نعمل حاجة في حياتي باش نخطب ولا ما نعرفش صبر عليا شنو باش نعمل. مثلا نعطيني مثلا ما نجموش لا نعرس ولا نعملوا حتى شيء، حتى الدار ما تنجمش تبنيها. نجم تبني دار في الوقت هذايا انا خاتيني عاد مثلا بالقروضات ولا باز باش تاخذ قرض معناها باش تنجم تعمل حاجة معناها 6 ملايين 7 كيكة باش تنجم تعمل حاجة، ما كانش ما تنجمش ما تنجم تعمل شيء معناها، فهمتني؟ هكا هو هذيك هي. انا عايشين كيما عايشين. انت تخمم كيما برشا شباب في الحرقة؟ اي بالطبيعة ماذا بيا والله ماذا بيا اقسم بالله. فما شكون ما يحبش يحرق مع البلاد هذيا. هو تحب تحرق ولا تحب تخرج بامور قانونية؟ ماذا بيا نخرج بامور قانونية، اما ما فماش ما تنجمش، impossible يعني impossible باش تخرج بامور قانونية. الجملة زاده ما تصورش. عرفت شنيا نحن كل اقسم بالله حتى نحكي لك في خدمة في معناها ناقصين معناها كان الصوت. نحن عبيد تو، نحن في تونس عبيد معناها. نحكي لك حتى انا نخدم رانا عبيد ناقصين كان الصوت هكاوي، عرفت هكاو.